هو مؤلف حائز على عدة جوائز، رجل أعمال ناجح، شخصيته القوية سهلت له طريق نجاحه. احتل المرتبة الأولى بمجلة Arabian Business بين 100 مرشح دون سن 40، وخصته ملكة السويد بجائزة Mentor Arabia. صداقته مع التأليف حميمة جدا، عنده 5 كتب منشورة. حصل كتابه حكاية تالا على أعلى نسبة مبيعات، وقريبا جدا رح يصدر روايته السادسة أريكاس بخريف 2023. بدي أدعي سفيرة الشباب العربي رقية علي ميرزا لتقديم جائزة أفضل كاتب شاب من نصيب شاكر خزعل. أهلا وسهلا فيك شاكر. Good evening everyone. أول شيء مبسوط كتير إنه بيروت رجعت لتجمعنا، بيروت رجعت لتجمع الوطن العربي كله. اليوم نهار صعب لإلي صراحة، بس حبيت بهيدا الروح للبنان. أنا قاعد معكم اليوم، الوالدة تبعي بمستشفى بس كم كيلومتر من هون عم تعمل عملية، بس حبيت اجي لأهديها هيدا التكريم، لأدعي لها، لاحتفل ببيروت، احتفل بالوجوه الحلوة الكتيرة، كارلوس، ريتا، you know, everyone here. Thank you so much. And it's good to celebrate with Beirut back again. Thank you.